السلام عليكم. عندي هذه السيارة بورش كيان 2008. طبعا السيارة تم إلى عمل صيانة خارج المركز لنظام الرفع، مثل ما موضح الآن السيارة لا زالت نازلة. طبعا تم تبديل طرمبة الرفع وتبديل لي وتبديل كتاوت وعدة أشياء، سيتم إن شاء الله الآن البرمجة والفحص. الآن بعد إصلاح نظام الرفع ولله الحمد، بورش كيان 2008. طبعا كان فيها قطع كهرب بنظام الرفع وتم الإصلاح. وشكرا لكم على المتابعة. المهندس بدر.